ارخص فطور لقينا في مدينة مكناس. مرحبا بالشرفه، مرحبا بالناس ديال مكناس، ومرحبا بالناس المغاربة كاملين جميعا. واش هذا المحل هو اشهر معقودة في مكناس؟ وجاوبوني بصراحه، شكون هي احسن معقودة ديال فاس ولا مكناس؟ السيد اللي فطرنا عنده الاسم ديالو رشيد الحكمي، وراه كاين في زنقه روامزين. انا الحبيب ديالي، انا نعم سيدي. الحريره كيدير لها 5 دراهم، والصراحة عاديه، تقدروا تشربوها، واكيد الخليع كيجيبوا من فاس. تندير الفطيرات بالخليع، اومليط بالخليع، وفي العشية تنديروا الملوي والبطبوط الحريره. مرحبا والف مرحبا. وبرافو عليه، بعد البلاصة نقيه. اومليط بالخليع كيصرعها، وكتقام مع اتاي ب 25 درهم. وشنو بان لكم في هاد الثمن؟ واش كاين مرخص؟ الوجهة دابا لزنقه قنيطره، بالضبط عند معقدات بامبارك. سمعت انهم بداو في 1996، وتبارك الله عليهم النوبه. message للسناكات، شوفوا النقاء والتنظيم كيف داير، محل يستحق يكون قدوة لكم. هذا دليل على ان اللي باغي يستقبل الزبائن ديالو في احسن حله غاديش يقول انا راه غير سناك، والمهم هو البنه. حتى النقا تا هو مطلوب ومهم بزاف. ساندويتش معقودة عادي ب 8 دراهم، جربنا حتى الاومليت معقودة fromage وال complet اللي داير 14 درهم. الكومير فاش كيدير عادي، لكن الجودة زوينه، المعقوده ديالهم تستحق التجربه. وانتم شنو هي احسن معقودة عندكم في مدينتكم؟